السلام عليكم خوتي، عاودنا ولينا لكم فيديو خوتي دائما من الريف الالماني، وتحيا الريف. اللي يحب يجي لالمانيا باذن الله خطيه من المدينة ويعيش في الريف مهني، اقسم بالله la nature ما شاء الله، طبيعة. Pourtant رانا خوتي في قريب ديسمبر، رانا في نوفمبر، le 1er novembre 2018، الحالة ما زالت خضراء ما شاء الله. شوفوا خوتي وسميشة ما شاء الله، نعمة تاع ربي. الحالة وشباب، نعمة ربي خوتي. كالعادة رانا نجولو الريف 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 خوتي، عيشوا في الريف كما قلت لكم خوتي. في الريف ورانا دخلنا لواحد القرية بحال شباب عباك les Allemands يخرجوا يدوروا، يحبوا سميشه، هما غير طلعتهم سميشه يخرجوا يمشوا، يخرجوا يدوروا، ما في الثلج هكذا يمشوا، موالفين هما على كل حال، البرد وموالفين. شنو سميشه يحبوها بزاف. ماشي هذا الموضوع، mais جيتكم بواحد الموضوع خفيف ظريف. كاين واحد شي ناس يحطوا لي في اليوتيوب، سمحوا لي خاوتي بالك كاين الريح. قلت لكم كاين شي ناس يحطوا في اليوتيوب يقول لك هذوك اللي ما تستقلهمش، اللي عايش في الالمان هكذا وما تصدقلوش، شغل كيما نقولوا ما لقاش روحو. كيفاش ما لقاش روحو؟ يحط في اليوتيوب يقول لكم خوتي خطوكم الالمان، وخوتي اللي راح للالمان بدا به ما يدخلهاش خاطش صعيبة وخاطش تغلط تخلص. هادي شوف حتى في بلادك تغلط تخلص. هنايا كيما نقولوا والله العظيم ما يحقروك خوتي، ولا غير صراحة والله ما يحقروا حتى واحد، يتعاملوك معاك كيما انت كيما كاع الاجناس، كاع كيف كيف، يمشوا معاك بالقانون. انت اللي ما لازمش تغلط، انت اللي ما لازمش كيما نقولوا هنا في هاد البلاد تغلط تخلص، تغلط انت راك خاسر. هذه هي، وهذه partout ماشي حتى في الالمان. دوك انت علاش ما تريحش عاقل، ما يدناوش لك، انت دير المشاكل ومن بعد تجيبها في الحبس بعيد الشهر ولا مانيش عارف انايا، من بعد تقول لهم الالمان ماشي مليح، انت اللي ماشي مليح. هضروا صراحة خوتي يا خويا، شد سابعك ريح عاقل، ما كاينش اللي يهضر معاك. هنا 100 سنة ما تخلطش فيه ما يخلطش فيه كاع يديك والله العظيم خوتي، سواء في الالمان سواء في اي دولة يسرقوا من هي الاحسن عاونهم على كل حال، ربي يفرج عليهم. C'est pas facile، على بالنا باللي ماشي سهلة، mais كيما نقولوا ريح عاقل. وهذيك بكري هذيك تاع التسراق وخلاص دوكا، خلاص دوكا الماني كيما نقولوا الا لقيت عنده 1 اورو في جيبو اروح ليا نخلص لك واش تحب. دراهمهم كاع في البنكه، كاع يمشوا ب les cartes banque، تلقى عنده يحب يروح يقضي ولا يروح البنك يخرج 10 اورو ولا 20 اورو يقضي بها. كاش هذه تاع خلاص كلش اوتوماتيك، كلش carte bancaire، تلقى عنده والو. تدخل للدار تكاسي دار نتايا ما تلقى فيها والو، خلاص خوتي. دوكا العمل عباده بالحلال، و خوتي ربي يفرج على كل واحد. وندير لكم فيديو عن قريب ان شاء الله جديد ولا خوتي. تهلاو في روحكم، السلام عليكم.